الموت يلي رح يحصد الأرواح جاي. لوين رايحين؟ هذا عوض ما نحط ايد بايد ونطلع العصملي لبرا، هيك بنعمل ببعض؟ يا شام يا أم الكل، سكري بواب الريح، حلفتك برب السماء، سكري بواب الريح. بواب الريح بالحلقة الأخيرة 3 4:55 بعد الظهر على LBCI وال LDC.